بدك الناس تضحك عليك؟ انت مجنون لتخسر من حقه 2,000,000 ليرة. مضطر يا الفت، مضطر انا بقى. الله يرضى عليكي، الله يرضى عليكي، اسمعي مني، خلينا نبيعهم ونرتاح نتبحبح شوي. هلا لا ترجع لي نفس الموال، سيرة وسكرناها، خليني نام. الفات يا الفات، الفات حبيبتي، افهمي علي، يعني كيف بدنا نصرف؟ شو يعني نفتح تمنا للهوا؟ ولا التجار اللي كمبيالاتهم مستحقين فكرك رح يتركوني انا؟ نام مطيع، نام. ليش جايني نوم مع منام؟ قدران نام انا؟ يا الفات يا حبيبتي افهمي علي، وينك؟ انت قولي ايه وانا بنام. ايه نام. يعني وافقتي تبيعي؟ لا بس قلتي ايه؟ لك خليني نام، خليني نام، والله هلكانة طول النهار. حبيبتي حبيبتي الفت، عم بسألك جاوبيني، قلتي ايه ولا ما قلتي؟ قلت ايه، بس ما قلت لك اني موافقة ابيع. بس انت لازم تقدري موقفي، يعني بتبهدل يا الفت، بتريدي اسمي يتبهدل بالسوق؟ اف، ما رح اخلص من نقك. هي تاركت لك الغرفة وطالعة نام برا.